إدريس سباح رئيس جمعية راسين كلوب. هذه الجمعية تأسست في نهار 11/1987، وكل سنة تنديروا جوج ديال التظاهرات، تظاهرة رياضية وتظاهرة فنية. وهاد السنة والحمد لله احتفلنا في لو تياتر أرموندو بيجار في عنيير بالاحتفالية رقم 58 بالذكرى ديال المسيرة الخضراء. وهاد الاحتفال ودائما تنديروا دوري في كرة القدم، ودوري كرة القدم يسمى أقدام السلام لفوت لابي. وهاد لو تورنوا تنجمعوا فيه البوليس والبومبية وولاد جونفيليي وولاد أنيير، كلهم من أبناء الجالية المغربية، وكذلك أربعة الفرق من كرة القدم النسوية. وتنديروا واحد الاحتفال عام وتنسميو داك اليوم في دوري كرة القدم تنسميوه الجسم السليم، يوم الجسم السليم في العقل السليم. أما السهرة فتتكون سهرة تنسميوها السهرة التاريخية والثقافية، وهكذا تنجمعوا بين التاريخ، لاننا تنحتفلوا بجوج ديال الذكريات من وبجوج ديال التواريخ من التاريخ المملكه المغربيه، اللي هي المسيره الخضراء المضفره وكذلك عيد الاستقلال. وكل سنه تنحاولوا ان نخليوا هاد الشباب، لان الهدف من هاد التظاهرات ولا من هاد الفريق اللي كيلعب في البطوله الفرنسيه، سواء الفريق النسوي راسين كلوب سيكسيون فيمينين ولا راسين كلوب سينيور سيكسيون ماسكولين، الهدف منهم هو اننا اون لي بريزيرف وتنبعدوهم من ديك اجواء الديانات البائسه، وخصوصا واننا تنعرفوا اننا عندنا تنعيش هنا في ديار المهجر، و ونحن نحارب جوج ديال التيارات، التيار الاعداء اعداء الوحده الترابيه لي زاكتيفيست دي سيباراتيست، اللي تتعرفوهم بانهم هما ناشطين بزاف هنا، لان تيبغيو بان ابناء الجاليه المغربيه يبتعدوا على ملف الصحراء، والصحراء في قلب كل مهاجر مغربي، وخصوصا احنا الهدف منا احنا نوصلوا هاد الشباب باش يستوعب ويحب المسيرة الخضراء كما حبينا احنا، ويحب الصحراء الأقاليم الصحراوية كما حبينا احنا وكما غنحبوها وكما نتمنى أن أولادنا كذلك يحبوها. وتاريخ الذكرى الستينية أو الواحد وستين هذا العام، لأن تنحتفلوا بعيد الاستقلال باش تنبينوا لهم بأن هناك أناس جاهدوا وضحوا باش المملكة تعيش في استقلال وتسترجع استقلالها. ولهذا وهاد الشباب الحمد لله احنا غاديين معاهم، سواء من الفئة النسوية فريق راسين كلوب النسوي او فريق راسين كلوب الرجالي، فكلهم الحمد لله يحبون المملكة حبا جما، وحارسين وجنود ضد التيارات الانفصالية، وكذلك جنود ضد التيارات الدينية الفاسدة، وهما كلهم عندهم في القلب حب المقدسات، مقدسات المملكة، حب الله، الوطن، الملك.